كل الدنيا بايظه وبرشلونه بايظ والدنيا خربانه جدا، والواحد يعني حس اللي هو هي طولت قوي، صح؟ هي طولت وبواخت. وعارف انت اللي يحزن، اللي انت احنا مجبرين ليه على تشجيع برشلونة، بس للأسف في واحد كده اسمه ميسي هو اللي خلانا نحب النادي، وللأسف يعني هو سابه وخلانا نتعلق بالنادي. وما اعتقدش ان في حد من عشاق من حواري كاتالونيا يعني كان بيحب كاتالونيا من قبل ما يكون ميسي يكون فيها. فانت ما تقدرش تتكلم في نقطة زي دي. بس النقطة اللي تحزن اكتر اللي انت في مشاكل انت مش مجبر عليها، اللي انت تزعل، ومش مجبر عليها كمان اللي انت تشوف بهدلة. بقالك 9 سنين بتشوف بهدلة ولخبطة وفرق بتخسر وفرق بتطلع عليك تاني. امبارح جيرونا. فانت انت مش فاهم اي حاجة، بتحاول تستفهم الدنيا ماشية ازاي، مش عارف. واستاذ تشافي انا مش عارف هو ايه اللي خلاه يخش السنة الجاية تدريب تاني ويجدد معاهم. انتوا بتضحكوا علينا يا جماعة. هو ايه احنا بقينا مغفلين للدرجه دي؟ بقينا يضحك علينا كده ببساطه. الاداره احنا عارفين اللي هي كدابه، وعارفين اللي ليها صحفيين صفرة، ناس صفرة، اللي هي الجريده الصفرة دي اللي بيبقى فيها كذب ابن جزمه، واحنا عارفين بنقطه زي دي وبنطلع عبط وبنتصدقها. النقطه اللي انت بتتكلم بقى فيها اللي انت المفروض تشافي ليه جدد وهيكمل معاهم السنه الجايه بالرغم الضغوطات اللي عليه. هي حالتين، يا هو بيحاول يساعد النادي عشان مفيش مدرب ومفيش فلوس، يا اما هو عايز يعمل لنفسه سي في كويس بعد ما يطلع من برشلونة راح فرق كبيرة وبتاع فانت مش عارف. في لخبطة وفي صداع وفي حاجات غريبة بتحصل انت مش فاهمها. والنقطة اللي تحزن اللي انت بتشوف يعني فاهم الفرقة بتتدمر تدريجيا، والفرص للعيبة تكون موجودة في برشلونة تكون في وقتها برشلونة كويسة، هي المفروض ما تبقاش في برشلونة. انت واحد يعني زي ايه، احنا نعد في ناس كتير قوي في لعيبة فقدت ثقتها خلاص. يعني واحد زي بدري وواحد زي كانسيلو المفروض اللي كان بيلعب بإمكانية، اللي هو المشكلة تشافي ما بيعرفش يوظف اللعيبة كويس، فانت لعيبه زي دي بتخري منك. واحد زي بدري ده انا ما شفتوش من ايام الاولمبي اللي بتاعت الصين دي، اللي كانوا بيلعبوا فيها رمضان صبحي زمان وبتاع. انت ناسي؟ لا افكرك يا معلم، هفكرك بنقطه زي الحوارات اللي زي دي. واللي يحزنك اكتر اللي انت بتشوف اللعيبه دي ما بتحاولش وبتتعب عن النادي شويه، وما بتحاولش اللي هي تدي افكار كرييتيف. للاسف انت المدرب اللي بره ما عندوش اي تغيير في اي حاجه. الراجل لما هو زي اي حد بيكلمه بيتعصب بيتطرد. فانت هتعاتب على مين؟ فانت هي جت عليه؟ ما جاتش عليه. فرقه مهلهله، فرقه ما عندهاش معدين بدني تعرف تظبط لك الدنيا، فرقه هي مش فاهمه هي عايزه تعمل ايه. انت اجويرو قبل ما يتصاب ويحصل له النظام بتاع القلب وكده كان بيقول لك اما كنت انا في السيتي، معرفش انا ايه اللي خلاني جه في دماغي الموضوع ده. اما كنت انا في السيتي كنت بروح التدريب الساعه 7 الصبح. قال لي انا وبيبقى اللعيبه كلها موجوده. قال لي انا بروح الساعه 7 بيبقى ما فيش ولا واحد في النادي في برشلونه. تخيل انت نقطه زي دي. فالنظام اساسيات اللي هي العوامل الثابته للنادي مش موجوده اصلا. انت بتتكلم في ايه يا عم؟ العوامل بتاعت النادي مش موجوده اصلا. فانت مستني ايه اصلا من اللعيبه؟ تقول لي يا عم ما احنا كسبنا دوري السنه اللي فاتت وبتاع عشان كنت بتلعب بطريقه واحده وكنت عارف اللي انت بتكسب له بتلعب وبتدافع وبتحاول على قد ما تقدر في النقطه زي دي. لكن انت للاسف يا صاحبي انت كنت بتلعب وتشافي يحسسني اللي هو جوارديولا التاني. انت مش زي جوارديولا في حوار الارتداد بالكوره بعد ما تقطعها من الخصم، ومش زيه في الارتداد لما تبني هجمه. انت ولا عندك العناصر اللي عند جوارديولا ولا عندك عناصر بتعمل التكتيكات بتاعته. فانت بتعمل لي بتتعلم من جوارديولا ايه؟ ما تعمل لنفسك انت حاجه ذاتيه انت هتنفع كده. مش لازم تبقى زي جوارديولا. نهار اسود. بص من العصبيه الواحد يعني هيموت يعني
استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم يا رب. النادي اللي جايب لنا القرف. فانت مشجع مهلهل، وانا مهلهل فعلا، اللي انا مش فاهم اي حاجه، واللعيبه مهلهله، والمدرب مهلهل، ولابورتا ربنا ياخدك. هتعمل ايه تاني؟ انت راجل مش مظبوط. انت في حاجه، انت راجل مجنون، انت راجل مهسهس، انت راجل ابني. انا مش عايز اشتمك والله عشان خساره فيك. انا ما اعرفش انت كان بيقول عليك كويس زمان والدنيا كانت ماشيه معاك ازاي، بس نرجع للنقطه التكتيكيه. انت لازم يا معلم في السنه الجايه لازم تجيب لك باك يمين يعرف يظبط مع اليمين يامال. ونقطه التيشيرت بتاعت رقم 10 دي يا جدعان بالله عليكم ترمينوها خالص، ما يبقاش في تيشيرت 10 في برشلونه. يحرق ميتين كده. الواد ليه امكانيات كبيره والواد ممتاز، بس المشكله انت هتديله نسبه غرور وهتديله حاجات اكبر من حجمه. ميسي ما خدش ذات نفسه اصلا، ما خدش غير رقم 10 غير لما رونالدينو مشي. يا جدعان لما رونالدينو مشي وبعديها بكام سنه 4 سنين خد رقم 10 في امتى؟ في 2009. ما خدهاش في 2008 ولا بتاع. فانت مش عارف تظبط، انت مش عارف تأقلم الدنيا بايظه. انت باك محتاج كمان باك يمين عشان يظبط مع الراجل ده ويدخل للقلب. انت رافينيا اللي كنا بنتريق عليه ده، انا اسف ان انا بتريق عليك يا معلم عشان هو حطك في مكان مش في مكانك. حوار ليفاندوفسكي لما بيضيع فرص وكان وحش النهارده، قصدي وحش في عامه الموسم، بس انت ما بتصنعلوش كتير. انت لما يجي له فرصه من انصف الفرص على حسب مزاجه بقى، مزاجه كويس هيجيب الجون، مزاجه مش كويس مش هيجيب الجون. انت فاهم النقطه ماشيه ازاي؟ فانت ولا فاهم اي حاجه، ولا انت هتحاول تفهم الفرقه دي هتمشي ازاي الموسم الجاي. هتعمل ايه يا معلم قدام امبابي وبيلينجهام وديفيز وفينيسيوس ورودريجو وابراهيم دياز؟ تعمل ايه في المنظومه دي لما انت تلعب قصادهم وهتنافسهم ازاي في الدوري؟ تلعب بشخصيه الكتالونيا. ما انت لو كنت بتلعب بشخصيه كتالونيا ما كنتش خسرت عامه، كنت زمالك في ويمبلي. بس للاسف بقى الناس دماغها تعبانه، الناس ما بتفكرش في حوار اللي هو يقولوا لك ايه اللاعب ده كويس، لا اللاعب ده وحش، لا ما ننتقدوش. احنا ننتقد المدرب ونحمل على المدرب بالرغم المدرب ليه اسباب كبيره بخطأه، بس لا احنا نحمل على المدرب ونسيب اللعيبه اللي ملهاش لازمه اللي ما تستحقش تلعب في النادي. واحد زي جواو فيليكس عاملين ضجه عليه على الفاضي، والمشكله اللي يضحك الراجل ما كملش ال10 اهداف في الموسم معانا. انت مش فاهم اي حاجه. هي الحلقه اسمها انت مش فاهم اي حاجه ولا انا فاهم اي حاجه. بتحاول تشوف تفاصيل اللي انت تقدر تحاول تشوف. مثلا انت اشتريت فيتور روكي ليه؟ هل عشان الواد امكانياته كبيره؟ تمام. انت دفعت فيه مبلغ كبير، انت فاهم، دفع فيه مبلغ كبير. في اقتراحات كانت بتقول لك بدل ما تدفع فيه مبلغ كبير كنت تمشي تشافي وتجيب مدرب محترم شويه. تشافي بياخد 4 مليون يورو في السنه، فيعني ده في الدوري الانجليزي فرقه متوسطه في المرتبات بتاعتها. وفرت، حاول وفرت. هي فكره يعني ما كانتش هتيجي في دماغك في وقت ما اشتريت فيتور روكي، بس هي النقطه انت اشتريت فيتور روكي ومقعده ليه؟ فهل كده انت مش مقتنع بيه؟ فمين اللي بيجيب الصفقات دي؟ وهل دي بتبقى جايه بمزاجك ولا جايه غصب عنك؟ وهل حوار الاحزاب بنت الجزمه دي اللي انت بتلاعب لي بتخليني اخوك في المدير الفني، بتخليه مدير الفني ليه؟ مش فاهم. مساعد مدير الفني ليه؟ ايه مش فاهم. عيله بتلموا بعضيكوا اي رزق بيديكوا يا عم، ربنا يرزقك بعيد عننا يا عم. انت عايز معد بدني يظبط اللعيبه دي عشان ما تتصابش. انت عايز ديونج ده يمشي حوار رومونتادا زي ما انا بقول لك دي خلاص تروح. انت في جزء تاني هعمله عشان انا ايه الواحد، انا طالع مش عارف انا اقول ايه، بس انا بقول باحساسي مش محضر لحاجه. فعلى الله يعني. اتمنى يعني الفيديو يكون عجبك يا معلم وتصلي على النبي. سلام.